عليكم. فاليوم غنحاولوا نديروا واحد الريكاب ديال العمليات اللي كاينه على توجيهي وتذكير بعض الاخطاء اللي كانت دارت، يعني وبعض الاشياء اللي مازال خصها تعمل بالنسبه لي زيتيديون. اذا كاسكو جو فيغ غادي ندير بحال سيمولاسيون ديال ان كونط، غادي ندخل ونقول لكم المسائل اللي مازال خصها دير، وفي اخر المطاف نتكلموا على بعض الملاحظات. إذا هنا إلا درنا ان كونط دخلنا غادي نلقاو إما عندنا مي كونديداتور ولا بروبوزيسيون دادميسيون ولا نوتيفيكاسيون، هذه اللي غادي تتفاعل فيما بعد حنا غادي نتكلموا عليها. إذا هنا أولا الأخطاء اللي كانوا تعملوا أو نيفو ديال لو شوا ديال لي زيتيديون. كاين اللي ما كانش دار اسي دو شوا، دار قل من يعني دار داكشي قليل. كاين اللي دار لي شوا كاملين ولكن سا مرتبهمش، وفي هذه الحاله الا مرتبتيهمش فانتيا كيكون ان شوا اللي هو ماشي لو شوا ديالك الاول اللي انت باغيه كيكون في لو ديزيام غون ولا هذاك لي شوا الاخرين كيتانيليو. مالوروزمون هاد المساله هادي حتى هي اثرت بزاف. شحال ديال الطلبه كان عندهم لي شوا اللي هما اساسيين ما رتبوهمش، داكوغ. وكاينين اللي دخلوا وداروا لانسكريبسيون ما دارش كاع، ما دار حتى شي شوا، بقى حتى لا ديرنيير مينوت و سيتي ترو طار. فوالا دونك هذا اول مشكل كان بالنسبه لي زيتيديون، داكوغ. يعني واخا كان واحد الشرح في لو سيت، حتى لو سيت يعني شويه كان واخا داروا الصراحه دي زيكسبليكاسيون، داروا مجهود كبير التعليم العالي، ولكن بقات المسائل شويه ديال الغموض بالنسبه لهاد المساله ديال لي ستوديو. اذا هنايا غادي ندخلوا نشوفوا مي كونديداتور. ما ندخل هنايا غادي نلقى ما كاين حتى شي شونجمون، سيتادير راه لو شونجمون راه ما غيكون حتى ابري لو 30 اوت، يعني حتى الديبي ديال سبتمبر عاد كاين ان شونجمون. ندير لي ميم غون لي ميم بوين، يعني ما كان حتى شي شونجمون. كتبقى في مي كونديداتور في البروبوزيسيون دادميسيون. ندخل البروبوزيسيون دادميسيون، عندي واحد البروبوزيسيون دادميسيون هنايا فاكولتي سيونس تكنولوجي. هادي مازال خصني ندير ليها نشوف شنو هي المساله اللي خصها دار. اذا هنايا ملي غادي ندخل غادي نلقى بان راه داير ليا جاكسبت ديفينيتيفمون، ولا جاكسبت لادميسيون بروبوزي مي جو ريست كونديدا اون ميور بروبوزيسيون، ولا جو ريفوز. اذا هنا مازال ما درتهاش. بالنسبه لي زيتيديون اللي مازال ما داروا حتى شي حاجه هنا، راه حتى هاد البروبوزيون غادي تمشي، لان il faut le faire avant le 30. داكوغ، لان avant le 30 سوا جاكسبت ديفينيتيفمون الا كانت هذه هي لوبسيون اللي عجباني الى اخره، وبالتالي غادي ناخذ البكالوريا ديالي وغادي نمشي نديبوزيها افون لو 4 سبتمبر، يعني قبل 4/9. حنا غادي نعاودو نشوفو دوك التواريخ حتى هما باش نعاودو ناكدو هذاك. سوا غادي ندير جاكسبت يعني لادميسيون بروبوزي مي جو ريست كونديدا اون ميور بروبوزيسيون. وبالنسبه لي زيتيديون اللي تقبلوا في شي اما في لينا ولا لا بيزا ولا في ميديسين ولا في شي كونكور وهو عاجبهم، فممكن انهم يديروا هنا جو ريفوز لادميسيون، احسن يعملوها يعني لان لما داروهاش لو سيستيم غادي يديرها دو توت مانيير. لو سيستيم غادي بالنسبه لي زيتيديون اللي ما غاديش يكملوا البروسيدور، راه لو سيستيم il va les éliminer de toute façon. دونك فوالا غادي نمشي غندير انا هنا بوغ نو با اوبليي، لان ما بقاش الوقت بزاف نقدر نبقى كان داك غادي ننسى. دونك جو في فير j'accepte ou je vais valider. غادي تجيني هنايا ميساج votre réponse a été enregistrée. فوالا دونك سيتادير هنايا راه ديجا هادي هي عندي هنا في لابوش هاد لاكسبتاسيون ديجا مضمونه. اون اتوندون نشوف اش غادي يجيني ابخي، لان ابخي لو 30 ملي غتبدا لا بروسيدور الثانيه ما غاديش تبقى تجيني هاد لوبسيون هادي ديال، غتبقى تجيني غير جاكسبت ديفينيتيفمون و جو ريفوز. وهنايا في لي نوتيفيكاسيون ديالي الاخر غادي يبقاو يخرجوا ليا لي زادميسيون جداد الا كانت عندي شي ميور بروبوزيسيون، ولا لادميسيون قديمه ديالي. دونك جو بو شوازير اونتر لي دو. راه غير جوج هما، اما القديمه اللي كنت درت خليتها يعني كاحتياط، او الا كانت عندي شي بروبوزيسيون جديده وحده منهم يعني خصني ندير لها ديك لا ميم شوز لا ميم بروسيدور. مي ملي غنجي لهنايا ملي غندخل في دوك لو بروبوزيسيون ديك 1 ولا 2 غادي نلقى هنايا غير هاد لي دو شوا جاكسبت ديفينيتيفمون لادميسيون بروبوزي، سوا في هذه اللي كنت عملت بحال دابا انا بالنسبه لي هذه ديال اف اس تي، او من هنا ابري لو 4 يعني في البروسيدور من اللي غادي نشوفوا التاريخ ديالو من لو 7 الى اخره. غادي نشوف
الميور شوا اللي عندي ما بين هاد الجوج. اذا هما راه كاينين غير دو. داكوغ، كاينه القديمه وكاينه هذه اللي غادي تكون جديده. نورمالمون هادشي اللي خصو يكون في السيت. دونك فوالا. دونك الاخطاء اللي داروا باش نتمنى انها ما تكررش. اذا كان اولا بعض الطلبه ما تسجلوش مره في التوجيهي، ما كانوش على بال منه. ثانيا كاين اللي تسجل ونسى ما دار حتى شي بروبوزيسيون، خلاها خاويه. ثالثا كاين اللي تسجل ودار لي بروبوزيسيون ولكن ما عطاش اهميه للترتيب ديالهم. داكوغ، يعني الترتيب ديالهم داروا عشوائي، بقى كيعمر. رابعا كاين اللي ما دارش اسي دو شوا، يعني واخا دار واحد لو نومبر ورتبو ولكن دار داكشي قليل، سيتادير غيكون عنده دي بروبليم بانه باش يتقبل. دابا كتبقى واحد المساله جيسبر انهم يعملوها بالنسبه لهاد لو جونغ دي ستوديون كي نون با في اسي دو شوا. يعني جيسبر ان مثلا في التعليم العالي انهم يعطيوهم هاد لا مان بور اجوتي دوطخ بروبوزيسيون باش يكون عندهم حتى هما شويه ديال لا كومبتيتي، لان مجموعه ديال الطلبه يعني عدد كبير ما فاتش واحد 20 22 25 30 طالب. داكوغ. اذا هنايا فوالا لي زوبيراسيون اللي مازالين. ف بالنسبه لهاد التلاميذ اللي داروا جاكسيب ديفينيتيفمون ils doivent déposer leur baccalauréat. داكوغ، على اساس حنا غادي نشوفوا في الاخر بانهم خصهم هنايا يديبوزيو لو دوسيي كومبلي، ولكن حتى ابري لو 4. بالنسبه اللي جاكسيبت لادميسيون بروبوزي مي جو ريست كانديدا، هادو ممكن يتسناو حتى نشوفوا في هاد لونغل شوا اون اتونت، يعني كونبرون لي شوا دي كانديدا كلاسي. هنا راه غير لو شوا، لان ما كاينش لي شوا، لان غير واحد اللي غادي يكون، لان اصلا لا فاز يعني كتقبل بروبوزيسيون وحده واللي فوق منها اللي قل منها سا سي ليمين كيتمحاو راسهم. يعني لي بروبوزيسيون اللي قل يعني هذاك الشيء باش الترتيب هو مهم. اذا اونتر هاد لو شوا هذا و لو شوا اللي غادي يكون جاي. اذا هاد المساله هذه غتكون غادي تظهر بالنسبه لي زيتيديون اللي عملوا j'accepte l'admission proposée mais je reste candidat à une meilleure proposition. اما اللي داروا j'accepte définitivement راه صافي، يعني راه خصو يمشي ديبوزي البكالوريا ديالو avant le 4 في ديك ليطابليسمون سوا ديال لو اس تي سوا لانسا، اذا دو سون شوا. اللي ما دار حتى شي حاجه، اللي دار جو ريفوز لادميسيون، راه صافي راه مابقاش عنده الحق انه يعاود يرجع بوغ يختار. وهادو اللي عملوا جاكسيبت لادميسيون بروبوزي هما اللي غادي يكون عندهم هنايا هاد المساله هادي. داكوغ. اذا في المرحله المواليه هنايا سو لي كانديدات كي ريبوندي، يعني ها هما هنا كنشرحوها. بالنسبه لي زيتيديون اللي جاوبوا بان الى اكسبت ديفينيتيفمون بروبوزيون خصهم يمشيو يحطوا الاوريجينال ديال الباك. داكوغ. بالنسبه ليطاب الثانيه كيف ما قلت لكم فغادي يكون عندنا غير جوج ديال لي بوطون اللي هما اكتيف، هما جاكسبت ديفينيتيفمون و جو ريفوز لادميسيون. داكوغ. وفي اي مرحله من المراحل الا ما كانش ريبونس، ما كانش جواب، فهو كيتعتبر بان ريفو ديفينيتيف ديال لا بروبوزيسيون. ابري لو 4، يعني من بعد لو 4 شاك ايكول راه عندها واحد ان دوسيي، عندها ان دوسيي ديال الانسكريبسيون اللي غادي نشوفوه فيما بعد. اذا هنايا ملي كيعمل ليتيديون جاكسيبت ديفينيتيفمون خصو يدير البكالوريا ديالو. داكوغ. ملي كيعمل جو ريفوز سيتادير راه مشى ما بقاش عنده الحق انه يتابع معنا هنا في هاد المراحل هادو. ملي كيعمل الا ما عمل حتى شي حاجه راه بحال لا دار جو ريفوز، ولا الا عمل جاكسيبت لادميسيون فهو n'est pas concerné par le dépôt ديال البكالوريا ديالو في ديك ليطابليسمون حتى يشوف المرحله الثانيه اللي غادي يكون فيها لو شوا اونتر هذيك لا فيليير اللي هو دابا مقبول فيها مؤقتا وميور شوا، يعني غادي تظهر ليه فيما بعد. يعني غتكون واحد لا بواط كومونيكاسيون سوبليمونتير غتكون زايده ولا في هاد لي نوتيفيكاسيون. فوالا. دونك فوالا في ليطاب 4 ما تبقى لينا غير j'accepte définitivement l'admission proposée. اذا وتمشي تحط لوريجينال الباك. وفي ليطاب 5 هي ليطاب فينال اللي غيكون فيها لا بروسيدور دانسكريبسيون دادمينستراتيف اون ديبوزون تو لي دوكومون دوموندي. فوالا غيكون ديك الساعه شاك ايتابليسمون جو سي با كاس كيل با دوموندي ريلفي دو نوت لي فوتو، اذا مجموعه ديال لو دوسي ميديكال، مجموعه ديال لي بابي اخرين بوتيتر تكون
انسكريبسيون شي فري دانسكريبسيون الى اخره. اذا هادشي هذا كامل غادي يكون هنايا. فوالا اذا هنايا ريكاب المراحل. حنا دابا في هذه المرحله هذه، حنا في المرحله ديال ريبونس او بروبوزيسيون، حنا مازالين حتى لو 38. فوالا خصنا لو 38 راه يحبس، اذا الواحد راه خصو يجاوب الان. والمرحله من بعد منها هي الديبو ديال لو دوسيي ديال الباك، ديبو ديال الباك افون لو 4 بالنسبه كاع اللي داروا جاكسبت ديفينيتيفمون. داكوغ، يعني جاكسبت بروبوزيسيون. وبالنسبه لي زوطخ راه غادي يكون ريبونس بروبوزيسيون غتكون اونتر لو 7 اي لو 13. يعني غادي تعطاهم باش يعزلوا ما بين اما اللي ما كانت عنده حتى شي بروبوزيسيون راه يظهروا ليه لي بروبوزيسيون، ولا اللي كانت عنده شي بروبوزيسيون دير ليها جاكسبت اي اون اتون ميور شوا، غادي تظهر ليه اون نوفيل بروبوزيسيون حتى هو ويعزل بيناتهم. اذا كاين نوع اللي ما عنده حتى شي بروبوزيسيون، هذاك غتظهر ليه لي بروبوزيسيون ويعزلها، ويعزل يعني il va accepter، ما عنده ما يعزل لان il va accepter. ولي زوطخ هما كي فون شوازير اونتر هذيك لي دو. فوالا اللي داروا هاد لي زوبيراسيون غادي نتصفيو منهم، غادي نشوفوا لي بلاص اللي بقاو اللي كي غاست. فوالا كي غاست réponse aux propositions de من le 18 حتى le 30 هنايا pour remplir le vide. هنايا الاماكن اللي بقات شاغره وما كانش عندها ريبونس، لان مجموعه من ديال الطلبه يقدروا مثلا واخا يجي ان سول شوا وديك المدرسه ما عجباش وما يبغيش، ولا ديك لافيليير ما عجباش ولا بعيده عليه الى اخره، il va pas accepter, il va quitter définitivement والبلاصه ديالها تبقى خاويه. فوالا هادوك راه ils vont être remplacés par les candidats qui vont répondre هاد la phase هذا entre le 18 et le 17. date limite de dépôt du bac هو le 30، وبطبيعه الحال راه تكون l'inscription. اذا جيسبر بيان بان يكون شويه ديال توضحات لكم الامور. اذا كريكاب، اذا هنا قلنا ف لو 30 خاص لي زيتيديون يجاوبوا. لي زيتيديون بالخصوص اللي عندهم ان شوا اللي كي سون اكسبتي خصهم يديروا اما جاكسبت ديفينيتيفمون يمشيو يحطوا البكالوريا ديالهم في الديبي ديال لو موا 9، ولا يديروا جاكسبت ويل اتوندر اون اميليوراسيون، il attendre un meilleur choix. D'accord. Après ils vont déposer le bac كاملين هاد يعني هاد الاولين اللي داروا définitivement le choix عزلوه، ils vont déposer le bac ديالهم le 4. les autres ils vont attendre les propositions entre 7 et le 13. غادي تسناو لي ريبونس. اللي ما عنده حتى شي بروبوزيسيون راه غادي تقدر تظهر ليه بروبوزيسيون، الا ظهرت ليه بروبوزيسيون سي بيان، ما ظهراتش ليه راه il va attendre entre le 18 et le 27. حيت كاين لي ستوديون اللي عاد لهم بروبوزيسيون، هنا كاين اللي عاود ما عذرش ليهم. بالنسبه لهذوك اللي ما عذرش ليهم راه يفون اتونتر اونتر لو 18 et le 27. اذا بالنسبه اللي عاد لهم بروبوزيسيون راه يفون فير جاكسبت ديفينيتيفمون. بالنسبه لي زوتر اللي عندهم بروبوزيسيون ديجا راه يفون شوازير لا ميور اونتر لي دو اللي هما عجبهم. ملي عاد سال هذه المرحله هذا خصهم يوضعوا البكالوريا ديالهم قبل من 16 9 بس صافي كيكونفيرميو بانهم راه باغيين تسجيل. عاود لي زوتر اللي ما ظهرت لهم حتى شي بروبوزيسيون، هنا غادي تظهر لهم بروبوزيسيون جديده اونتر لو 18 اي لو 27. فوالا اذا كان عندي واحد يعني واحد الملاحظه. ف يعني لو سيت كان جو بريفير انه يعطينا غير هنا في هذا البروبوزيسيون هذا، كرهناش تكون فيه حتى لو يكون واحد لاكسي باش يقدر الواحد انه اما يسوبريمي ولا مثلا يبيرميتي ولا اميليوري غير في الترتيب ديال دوك المؤسسات، لان مساله اللي ما قدروش يعملوها الطلبه هنايا. شحال من واحد راه ضيع لو شوا ديالو، كان عنده ميور شوا ولكن ما كانش دايرو بوزيسيون قريبه، دارو بوزيسيون شويه بعيده. ملي تقبل في وحده يعني مشات ليه بروبوزيسيون ديالو اللي هو كان باغيها يعني هي تكون من الاوائل. اذا نتمنى ان هذا الفيديو يكون فادكم من اجل التعامل مع هذه المرحله المقبله، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.